السلام عليكم حبايبي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى لكم تكونوا على خير وبخير. اليوم شاركت معكم هذا الكيك هذا غزال، كيجي في ال moule العجيب بواحد الحشوه رائعة والله العظيم لذيذة بزاف، ما تخيلوش حاجة زوينة. انا قبل ما نعمرهم دقتها، وكنبغي نستغل الفرصة ونشكر خوتي بزاف بزاف، خواتاتي، شكرا على اللايكات والاشتراكات، وشكرا على الفيديوهات اللي تنحط. الله يسهل عليكم، راني تنشوف التفاعل ديالكم مع الفيديوهات ديالي، جزاكم الله كل خير. وهذا الكيك اللي بغى شي كيكة يكتب ليا في ال commentaire، والله تنصايبها لخوتي. ها انتم والله العظيم كتجي غزاله غزاله، وكتجي هشيشه، كتجي هشيشه وغزاله. وان شاء الله غادي نحط لكم فيديو ديال السفه ان شاء الله، كنتمنى تا هو ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم بزاف بزاف، وما تنساونيش من اللايكات والاشتراك في القناة اللي مازال ما دخلش اشترك. اما المشاهدين ديالي.